مش تنتظروا عشان أحد بس مشترك، ما صار عندكم 3 مشتركين 4 مشتركين بس حابة وخلاص. وصلنا الحمد لله، وصلنا ل 30 مشترك. مشترك واحد ونص خلاص ل 70 مشترك، وبقدر اني اقول اني حققت حلمي وبعد ما نوصل ل 100 مشترك. فبليز اشتركوا، بليز خلاص المطافل بس شوي بليز. انا سويت هذا المقطع خصيصا لك، اي واحد يكون محمد في هذا الفيديو بسرعة فعالي زر الاشتراك. وفي الفيديو الجاي انا راح اخلي ذي المشتركة الجديدة اللي اشتركت في قناتي هي تطلع في الفيديو الجاي، واخلي اوريها للناس اللي يوصل ل 200 مشترك وحتشترك في قناتها مثل ما سوينا في الفيديو. بتصير انت تدعمني ونحط لها فيديو، فخلاص تقدرني لازم يعني اقدم لها فيديو انها هي تدعمني. فيا جماعة تبغون تطلعوا مثل البنت روحوا اشتركوا في القناة، فعلوا زر التنبيهات عشان يوصلكم كل جديد، وكمان ما أخلي عليكم وتصلون بالفيديو الجاي. يلا اشتركوا.